السلام عليكم ورحمة الله. معكم عصام إرهاب من المغرب. اليوم سنتكلم على موقع جديد ورائع وقوي، وهو موقع ترافيك مونسون. هذا الموقع هو من أقوى المواقع ومن أفضلها مواقع البي تي سي، إذ أن الربح اليومي يتجاوز 0.1 دولار في اليوم، وهو ربح كبير، بل أحيانا يصل إلى 0.2 دولار. فطريقة التسجيل في الموقع طريقة سهلة. بعد النقر على الإعلان الموجود تحت الفيديو تقوم بإدخال معلوماتك الأساسية، ليس بالضرورة إدخال الهاتف. هنا إدخال الإيميل، إعادة إدخال الإيميل، وإدخال الاسم أو اليوزر نيم الخاص بك، ثم بعد ذلك إدخال الكود للسحب، وإعادة إدخال كود السحب، ثم إدخال المود باس الخاص بك للولوج إلى الموقع، ثم هنا إعادة إدخال مود باس للولوج الموقع، وإدخال هنا الإيميل الخاص بك سواء في الباي بال أو البيزا أو السوليد تراست باي. هذا موقع موثوق. كما تلاحظون المواقع الموثوقة تكون أو تظهر بهذا الشكل عند الولوج إليها عن طريق المتصفح. مثلا موقع باي بال كما تلاحظون فهو غني عن التعريف. لاحظوا لديه هذه الإشارة، وكذلك موقع آخر هنا خاص بالبيت فيرت. فهذه إذن فموقع ترافيك مونسون موقع جاد، موقع موثوق، والسحب فيه يكون خلال ساعات. وكذلك كما لاحظنا كما قلنا أن هذا الموقع يمكن من الربح اليومي يتجاوز 10 إلى 20 سنت، أي 0.1 إلى 0.2 دولار. الآن سندخل إلى الموقع لنكتشف طرق الربح أو مختلف طرق الربح. ننتظر. هذه أحد طرق الحماية. أنقر هنا. كما تلاحظون بالنسبة لي قد قمت بالسحب مرتين من الموقع. تتوصل بأموالك خلال ساعات. هنا تظهر الإعلانات بهذا الشكل. لدي كذلك مثال على إعلانات. لاحظوا قيمة الإعلان 0.02 دولار للإعلان الواحد، وهذا لا يوجد. أتحدى أي شخص أن يأتيني بموقع يعطيك هذا الكم الهائل من الإعلانات بهذه القيمة، لا يوجد. فعند النقر على الإعلان تنتظر بضع ثواني، 30 ثانية أقصى حد. فطرق الربح داخل الموقع هناك 3 طرق. الطريقة الأولى هي بالنقر على الإعلانات كما قلنا، والإعلانات كما تلاحظون قيمتها تتراوح ما بين 0.1 دولار إلى أو 0.02 دولار. وهناك نوع جديد من الإعلانات، وهي الإعلانات الصغيرة التي قيمتها ما بين 0.05 دولار
الطريقة الثانية وهي عن طريق الإحالة أو دعوة الأشخاص. ونسبة الأرباح التي أرباح الأشخاص الذين تسجلوا عن طريقك هي 100%، وهذا لا يوجد في أي موقع من مواقع الBTC. 100%، بمعنى إذا كان لديك 10 أشخاص أو 10 أصدقاء تسجلوا عن طريقك، كل واحد منهم يقوم بالنقر على الإعلانات اليومية، وكن على يقين أنه سينقر على تلك الإعلانات، لأنه نسبة الربح اليومي مرتفعة جدا. 0.1 دولار هي نسبة جد مرتفعة إلى 0.2 دولار. إذا كان لديك 10 أشخاص فربحك اليومي يتراوح ما بين 1 دولار إلى 2 دولار في اليوم. كذلك الطريقة الثالثة وهي طريقة الاستثمار، إذ أنك تشتري باك وقيمة الباك الإعلاني هي تتراوح ما بين 10 دولار إلى 100 دولار. وتسترجع قيمة ما اشتريته زائد الربح عن كل باك اشتريته. أما فبالنسبة للسحب، فالسحب مدة السحب لا تتجاوز ساعات، أقصى حد 24 ساعة. وهذا كل شيء، كل ما يخص هذا الموقع الرائع، وهو موقع موثوق للربح وعمل كذلك شراء باك لعمل إعلانات، وفي نفس الوقت استرجاع ما أموالك، إذ أنك عندما تشتري باك ب50 دولار فإنك تسترجع ما اشتريته، بمعنى 50 دولار زائد 5 دولار أرباح، وكن على يقين أنك تسترجع أرباحك في وقت وجيز. أما بالنسبة للسحب، فمثلا مثال على السحب هنا كما تلاحظون 731 دولار في خلال يعني ليس ببعيد عن طريق الباي بال. إذا كانت لك مجموعة كبيرة ستحصل على دخل يومي وأسبوعي وشهري مهم جدا. لا تنسوا بالنقر على الرابط موجود، رابط تسجيل موجود تحت الفيديو. لا تنسوا القيام بعمل جيم وكذلك كومنت للفيديو، وأشكركم على حسن الإصغاء والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.